قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم مجرم بيتعاون مع محقق وقاضية علشان يكشفوا سر اختفاء البنات في منطقة جنغنام، وده لأسباب مختلفة لكل واحد فيهم. فيا ترى يعرفوا يلاقوا حل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ في منطقة جنغنام في سول مع الأشخاص دول اللي بيكونوا بيتكلموا على انهم يستنوا جنغهو علشان مش هيعرفوا يخلصوا هما الاربعه واللي بيحاولوا يدخلوا المكان ده بالعافيه، وخصوصا المحقق كان جدانغهو واللي بيكون ده مقهى ليلي سر اساسا، والكل بيكون فرحان وبيرقص، وبيقرروا انهم يقفلوا عليهم النور وبيمسكوهم عشان بيشربوا مخدرات براحتهم، وبيكون بيحارب الاشخاص اللي كده. فصاحبه بيقرر يروح ياخده عشان هو عازمه على العشاء، وبيحاول يمشيه من المكان وهم يخلصوا الباقي، وبيقرر يعزمه على اللحم وبيجي ماشي بس بيرجع تاني وبيدخل في المكان ده واللي بيكون عاوز الدعم من جيسو، وبيدخل بيلاقي ان في شخص بيحاول التخلص من الادله اللي موجوده، وبيروح يتحارب معاه علشان هو عاوز يهرب منه باي طريقه، وبيكسر رجله لما بيكون بيحاول يهرب. والمفاجاه في ان الشخص ده بيكون هو جانغهو اللي عارفينه واللي بيروح يحققه معاه، وهو مش عارف اي حاجه علشان هو عاطل عن العمل، وكل اللي كان بيعمله ان بيوصل الطلبات بس مش اكتر، وبيعرفوا ان كل الناس اللي في قسم الجرايم مشتركين في قضيه المخدرات دي فلازم يبعد عنهم علشان هو مش قدهم بما انه لسه نقيب. وبالفعل بيروح وصاحب المقهى بيكون بيتحداه وناوي ينتقم منه على عمله ده، وبيروح يحرجه قدام زمايله دول وبيخليه يمشي، وللاسف ده بيخفض رتبته بالفعل. فبيعدي 3 سنين في منطقه جنغنام مع البنت الجميله دي واللي اسمها كيم جي هي، وهي بتتمكيش كده وبتخلص وبتروح المكان ده وسط الشخص اللي وصلها وبيكون قدام امته. فبتدخل المكان السري واللي بيكون من الواضح ان موقع ليلي تاني، بس بتطلع وبيكون في حراس في كل مكان، وبالفعل بيكون موقع ليلي بيمارسوا فيه كل حاجه حرام ووحشه ومش مسموح بها في كوريا، وكمان بيبيعوا المخدرات هناك، وحرفيا حياة كفار بجد مش بهزار. وليمون اللي بيروح يعطيهم المخدرات واللي بتتبسط بشكل كبير، وجاي هي اللي بتكون بتشرب، وبيجي لها رسائل كتيرة من بوبي اللي عاوز يعرف مكانها علشان لو حد عرف يمسكها يحصل مشاكل كتيرة. ومن هنا بتحاول تروح تفوق شوية وبتضرب نفسها بشكل كبير، وبتقرر تتكلم مع جونغهو اللي عايزاها انها تفوق وتطلع من المكان ده بسرعة علشان هيحصل مشاكل هناك وهتتحبس. وبالفعل بتطلع وبتجري وسط الناس اللي بيستغربوا منها، ولمن المسؤول عن المكان بيقرر يطاردها، وبتكون كيم جاي هي مجنونة فعلا وبتطط وبتهرب منهم، في حين انهم بيكونوا ماسكوا جونغهو ومسحوا كل حاجه كانت مسجلاها على طول، وعايزين انهم يلاقوا جايهيه باي طريقه واللي بتكون متخفيه منهم عشان لو مسكوها فيقتلوها على طول. فنروح للشاب الوسيم ده واللي بيظهر هنا واللي اسمه يونجي هو، واللي بياخد البنت اللي مش فايقه خالص دي وبيروح بيلاقي انها مش في وعيها خالص، وبيقرر يروح يضرب الشخص اللي بيوزع المخدرات على الستات بتوعه علشان هو كان محذره من ده، وبيحذروا ان يعمل ده من تاني وبيعجنوا حرفيا. فالرجاله بيفضلوا يدوروا على جاي في كل مكان في المنطقه، وده بيخلي الشخص ده يروح يرن على يون اللي بيوصل هنا وبيسألوا عن جاي هي اللي اختفت وقت عملها، والكل كان بيدور عليها، وبالفعل بتكون هي متخفيه وماشيه من غير ما حد يشوفها، وبيرن عليها مش بتعبره خالص ومش عارفين هي فين، وبيجي له مكالمات كتيره ان جونغو مش بترد عليه ومش لاقيينها، واللي بيكون عاوزين يعرفوا منها عن تواجد اماكن جاي وبيعذبوها. فهنا بتكون بتحاول تتواصل معاها علشان هي مختفيه، وفجاه في شخص بيروح للمكان المخصص ليها، وبتروح تشوف بتلاقي في شخص موجود، وبتروح تشوف بتلاقي ان في شخص وراها واللي بيكون هو يون، وبترتاح. فبنروح للريف ده وصول المحقق كان غدونغ اللي بيكون مش طايق نفسه، وبيوصل لبقى زمايله في المشكله اللي حصلت للراجل ده، وبيلاقي ان صاحب العربيه ده شرب كتير، وبيعرفوه ان ابن صاحب العمده وناويين يحلوا الموضوع بشكل ودي، بس كان بيكون عنيد بشكل كبير وبيروح يدور في كل مكان في عربيته، والشاب السكران ده بيكون عاوز يرشيه، بس كان بيقرر يدور في كل حاجه في العربيه وبيلاقي انه معاه مخدرات ومخبيها وناوي يعاقبه، وبيروح يتخانق مع كانغ وبيحاول يضربه، بس بيكون ضعيف بشكل كبير وبيتضرب وبيقع في الارض على طول، وبينبه على زمايله عشان لو قربوا منه هيقضيهم كمان. وبالفعل بيروحوا رئيسه بيكون ما كانش عاوز ده يحصل ليه خالص علشان هو بيكبر الامور، وفجأة مون بيرن عليه وبيكون بيرفضه لغايه ما هو بيوصل عنده وبيتفاجئ في ان شخصيته لسه زي ما هي رغم انه شغال في الريف بعد شغله 20 سنه في جنغنام،
وبرغم كده كان صابر على البلاء اللي هو فيه ده، وبيوري له في ان في عمليات اختفاء حصلت في المنطقه وعاوز يرجع ويحقق من تاني علشان هو محقق كويس جدا ولازم يثبت ده علشان يرجع مكانته من تاني. وبيجي ماشي كان بيوقفه علشان هو مش قابل يرجع، وده عشان كان مفكر في ان حد من الشرطه بيكون متورط في القضيه، وان القضيه دي غير كل الفاسدين اللي مشوا وهو اللي دفع تمن ده. وده بيخلي كانغ يروح يفكر ويبحث عن قضايا اختفاء البنت اللي انتشرت على النت واللي بتكون هي جاي اساسا واللي حصل ليها. وبيجي لفم المشفى اللي فيه بنته بيسو، واللي بيروح يعرفه في ان حالتها بدات تسوء بشكل كبير وبتحاول انها تقتل نفسها بما ان هو وامها مشغولين ولازم يهتموا بها على طول. وبالفعل بيروح يشوفها وهي نايمه وبيلاقي الرسمه ده عليها واللي بتدل على حزنها الكبير. فما بتيجوا بيكونوا مش طايقين بعض خالص، وبتعرفوا ان بيسو كانت بتعاني من التنمر من زمايلها وقت ما كان مشغول في العمل وكانوا بيأثروا على نفسيتها دي. فبيروح يرجع القسم وهو حزين بسبب اللي عرف من بنته واللي حصل ليها وانه مش عارف يتصرف ازاي وهي بتراسله وعاوزاه يخرجها من المشفى بكره. فبنروح ليون اللي بيكون بيحاول يعرف ليه جايه بتهرب من كل حاجه كده وبتكون خايفه على جونغو بشكل كبير، وبيقرر انه يخليها هنا وهيجي لها لغايه عندها وبيمشي. فبيعدي اليوم مع كانغ اللي بيكون طلع بنته من المشفى وبيعرض لها الطعام وبتعرفه انه ما كانش مهتم بيها خالص، وبتكون عايزاه يلاقي صاحبتها جايهي عشان هي مختفيه من اسابيع وده هو مش عارف يعمله علشان كل الناس بتدور عليها وصعب يعمل ده، وبيكون قلقان عليها بس هي تفضل تنكر ده علشان هو ما يعرفش يمرب بايه من غيرهم، وان حتى الطلب اللي كانت عايزاه هو مش قادر يعمله وبتبكي وبتقول انها عايزاه في حياتها عشان تعرف تعيش اساسا وبتمشي تحت متابعته. فبيجروا صورتهم سوا وبيلاقي في انهم كانوا مقربين من بعض وبيفتكر قبل سنه وقت ما عرفته على جاي واللي كانت مش عايزه تكون معاه اصلا، وهي بتمشي تروح تجيب الطعام وبتسيبها بقى مع صاحبتها جاي اللي من الواضح في انها مش طايقاه خالص، وبيفضل يعجب بالملابس بتاعتها دي وبتعرفه انها عارفه ان شرطي واكيد اهلها مش مهتمين بيها حاليا وعاوز يعرف منها ايه المشاكل اللي وقع فيها دي، وبيحاول يساعدها بس بتوقفه علشان بقاش يتظاهر انه فاهم ظروفها ولو كان عنده وقت كان يهتم ببنته احسن، وده بدل انه يديها المال عشان ده مش كافي. وانا بيفكر في انها بتستغلها بسبب المال وبتمثل في انها صاحبتها اصلا، وبيكون مفكر انها اللي اتنمرت عليها وهي سبب في اللي حصل ده بس بتمشي وهي بتروح وراها على طول وبتسيب ابوها. فبنروح لكانغ اللي بيوصل لصاحبته دي اللي بترحب برجوعه من تاني وبيروح يدور على جاي اللي هي صاحبة بنته واللي لها حاجات وحشة كتير بس هي متخفية حاليا وشايفين في ان عندها نفس الوشم اللي عند بنته اساسا، وبيروح يشوفوا كل التسجيلات اللي سجلت ليها وبيلاقي في ان في اكتر من بنت بنفس الوشم، وبيلاقي في ان يون موجود معاهم واللي كانوا قبليه في الماضي وقت المقهى ده واللي كان بيدافع عن البنات اللي معاه وبيتضايق على بيبيع المخدرات ليهم، وبيواجهوا باللي بيعملوه بيقرر يسيبه يمشي وبيضحك على اسلوبه الغريب ده وبيمشي على طول ومش عاوز يشوفه من تاني. وبتفضل صاحبته تعرفه في انهم مش عارفين يجيبوا معلومات اكتر علشان دي معلومات مهمه عند الادعاء متعلقه بقضيه الاختفاء اللي حصلت. فبنروح للمدعيه من سيوجين وهي راحت تبحث في قضايا الاختفاء دي برضه، فبيعدي الوقت مع ليمون اللي بيفكر يبعت المال ومتضايق انه بيوصله يده وكده، وبيجي ماشي عربيته مش بتتحرك ويوم بيجيله بيكسر الازاز وعاوز يعرف فين جونغ هو وانه وصلها لفندق جراند وبيروح يضرب فوق بيكسره وبيمشي على طول. فهنا بتكون جونغ هوا مع الشخص اللي من العصابه اللي بيعملها بشكل وحش كده وبياخدها غصب عنها علشان تروح وتشارك الاشخاص دول بالاحتفال، وبتلاقي كل الشباب اللي بتكرههم واللي بتكون مرعوبه كتير منهم اصلا، وخصوصا لما بتشوف الشخص اللي بيروح لها ده وبالفعل بيشربوا وبيدمروا المكان حرفيا وبيقتلوها في النهايه. واللي بيشوف ده هو يون وبيكون بيفكر هيعمل ايه في اللي هيقابله بعد كده. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك واشتراك في قناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.